ايوه كمل، ايوه روح. السلام عليكم، لي وجودكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع مختلف، okay map بس يعني في شيء رهيب. كيف بدل طيارة؟ الله معي محمد اليوم. يا هلا وسهلا. يعني انا حبيت اني انت ما شفتني؟ كنت مخفي انا صح؟ صراحة ما شفتك. اليوم معي محمد، يعني بنت الطيارة style الاول، بنت الطيارة style الثاني، معاهم فلوس. حبيب الله، شفت كيف النوادر تتحدث هنا، الفلوس. جاب لك map حق skin نوادر يا ولد اليوم، ها؟ الله يسعدك. ما تخلص ال map لا تفشلنا، ما نبغى نخلص كيف اقل من دقيقة نخلص ال map، ها؟ دقيقة تبغاني بس اخلص ال map؟ ايه. وش؟ ابى اخلص جده كمان. يلا روح. ها حبيبي يلا. ها let's go. بس وش مكتوب هنا؟ الكتابات اللي هنا submit screenshot مدري. شكرا. يقول لا تنسون كود VSL واشتراك في القناة وال like والطيحه هذه. حلو، مكتوب هنا 10 point level مدري ايش، في اشياء ورا بس يعني انا space حقي خربان ولا ايش؟ نعطيها رشفه shield، اصبر. يوي الله ال shield. انت بالله ينكب ال shield. انا اللي الله فشلتنا اخيرا. لا لا اذلف اذلف. افا بنت طيارة ويقولون اذلف البعض. هالعادي افا افا افا. وش النقطة المايله هذه؟ يا اخي sensitivity خربان عندي، حساب مو بحسابي الرئيسي، فشوفوا السرعة كيف. والله بسرعة مت انا ما شاء الله. يا اخي والله اني وصلت والله. وش ذا؟ في score يمين، في score. دقيقة ترى لازم نتنافس الآن. اوه تحدي على كم بسرعة من طرفك؟ على 5 ريال. تحدي على 5 ريال. يلا شو اول كم round لازم تسخين يعني، عشان ما نبغى نخلص ال map ونبهركم نقول اوه wow وش ذا. yep صادق يعني. nice. تدري اني معطيك وجه يعني. شوف بالله، شوف شوف كيف؟ ايه قاعد اشوف. ها ايه الله يلعن الضيق. طيب انا ترى شوف انا كان ودي اعديها لكن قاعد انتظرك يعني. اكيد والله وش اسحب عليك. اكيد اكيد لازم البنت الطيارة الاصلية يعني انتظرها، عرفت؟ ما في. ايه حبيبي الله يسعدك، شكرا. شكرا. هذا شكرا ايش هذا شكرا؟ هذا مت على طول. انا كيف كذا؟ لا صيدك يا فخ، لا صيدك. انا مت الله يسعدك حتى من البداية. ايه يعني عندي فرصة اني افوز عليك. ما راح تفوز، لا تحاول. احنا قلنا تحدي على 5 ريال صح؟ لكن لم تضبط معانا. هذا وش هي؟ كذا؟ ها yep هذه كذا، اعطها درعمه، اعطها كذا، اعطها. يلعن بليسك كيف؟ ها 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 ولا لا اصيدك. تعال. مستوى، ابغى مستوى. والله شفت يا سلوم. يلا يا ربي انا دبلتها السات، عرفت؟ ما عجبني، عرفت؟ انا قاعد احاول اني ابلع المكان بس ما اقدر. ايوه كمل، ايوه روح. عديتها والله شطب اللي شطفه يا ساتر. والله سفري يا ساتر يا الله. okay لا هي سهلة، هي سهلة. وي طيب والله الفخس هذه. وي امشي والله اني حاس، اقسم بالله. الله يقطع الملغى منها. والله اني حاس، توني بقول لك شكل في فخ. شو الحركة يا اسطورة؟ بالله كيف تقييمك؟ والله وحش للموتة. والله اسطورة. والله اسطورة يا اخي. ما انا حسبت انه منزلها، عرفت؟ طحت على الفخ على طول. ايش فيه؟ هلا والله، شو الاخبار؟ nice. nice. بنت الدراره وبنت البراره. بالنهاية كذا حسبنا الله ونعم الوكيل. بسرعة. يا لالي يا لالا يا لالي. عديتها. مستوى، ابغى مستوى. ها ها بدون صوت عشان copyright. والله العظيم اسطورة. مستوى مستوى. ها والله مشكلة والله. okay الحمد لله انك مشيت. كيف عديتها انت كذا؟ okay شوف السقف اللي فوقك، شوف السقف اللي فوقك يا اخي، لا تصير غبي. نط بس. مستوى. okay. هذا كله مستوى. يا كرهي يا ساتر، ورب الكعبة اني نطيت النطة الثانية. حلو عرفت؟ okay الحمد لله. هذه وش bouncer؟ okay دقيقة انا 130. لا انت 110. انت معي speed ليش؟ لازم اموت يعني؟ مستوى طبعا. لا صيدك يا محمد، لا صيدك، اذا صدتك ما يوقف لك، علمتك. يا ربي لا والله ترى امزح يا سلوم. ما عندي مزح ولعب انا. بعد مزح ولعب اهو صار. وخر وخر خلني اركب. وخر ما في. تبي تخش؟ لا صيدك. تبي تخش قل لي. الو يلا يلا عشانك. علق نتي حلو. الحمد لله انا ما افصل بس. تكفى اركب اخيرا. انت ايش وضعك انت مع هذه؟ okay okay. اوه عرفت لها هذه، عرفت لها. easy easy easy. الحين والله ما اوقف الا اذا ها. والله امزح قلبي حن. والله امزح والله. اي والله العظيم انك اسطورة. اذا قلبي حن يعني مو الحين. هجت في اللفة، هجت هجت. ترى اتوقع في الزاوية، في الزاوية، في الزاوية. الزاوية لك يا ابوي. ها زاوية لك، الزاوية لك. ها ها ها. اطيب شخص انت جيعان. ها ايش رايك تدرعم تخرب علي هذولا؟ انت لو تخرب علي هذه، خرب هذه، خرب هذه، خرب هذه، نط اموت. صورة صورة والله وحش. وين بت الطيارة؟ لو تخرب اي لو تخرب هذه بعد. ها ها خرب هذه. ما في فايدة والله. والله العظيم وحش. 2000 years later ال map شكله. وين رايح انت يا طيب؟ مستوى بس مستوى. علمني ايش الحقيقة بسرعة. الله ياخذ بليس. قال لي انه في النص ذي. والله ودي اقول لك لكن يعني تعرف. اصلا خير يا ابوي. تدري ايش الضيقه؟ ايوه ايش الضيقه؟ في هنا نيون. الزبدة. بسمع دقيقة دقيقة. شوف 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 دقيقة. ايوه. لا ما في. راح دلعم دلعم طال عمرك دلعم. ابشر. مستوى ها. بس الاخيرة تكفى. الله عليك يا رجال. مستوى مستوى مستوى. الحين الله يسعدك هناك. لا والله اني اسف. ضحكت عليك صح. شوف هذه مش صعبة. شوف كذا ها كذا ها كذا ها كذا ها. والله العظيم انه easy محمد. ها قلت كني قلت مجمد محمد مجمد مجمد هذا ما ادري قلتها كذا محمد. والله انا مش زعلان اصلا انا حلو. والله حيوان. محمد محمد ركز تكفى تكفى. اخيرا اخيرا حبيبي الله يسعدك. هذا شلون طيب؟ ايش هذا؟ اصصر عرفتها عرفتها. وخر يلا ها. ايوه شفت؟ يا اخي والله يا اخي والله اسطورة. بعدين لعبة المواد يلد. والله العظيم انك اسطورة. okay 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 امشي. ها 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 اسطورة يا اخي يلوموني. ها اصبر. okay وخر الله يسعدك شوي. الله يسعدك. مستوى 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 مستوي. يلا روح dropper. هذه لازم تنط فهمت؟ نزله بدون نطه ما تجي. بس لا والله تجي. لا نزله بدون نطه. انا مهوشك الفخ تستهبل. nice. والله العظيم لا اعصب انا. وخر ما عليه ما عليه ما عليه. انا اشوف انك ما تعصب. والله nice. الله جبتها خشم الريال يا واد يا واد. لا لا الله وين رحت انت؟ يا الحمد لله يا اخي كيف ضبطت معاك؟ الحقيقة كانت مهوشه الافخار. الله ها ارحب مستوى مستوى ارحب. انت اللي ترحب والله انت اللي تطيح. انا بروح لا ما برايح بحترك. ها الله عليك. هد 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 عليك. لعبتي ذي easy. لعبتي ذي لعبتي قايل لك. اصبر هجت. لا والله هجت. وين يمين يسار كذا عرفت اللي لا نص يوه يمين وسط وسط يمين يوه يمين وسط وسط يمين يمين اخر واحد يمين بعد. لا يا ال level افضل من new jump تصدق. صعب مرة. one block jump. تعرف فقرة ال new الثانية ذيك اللي علقت فيها انت، اول بلوكة منها نظام النطة one block بس. بس انا ابغى اعرف شغله، انا ليش المركز الاول وانت اكثر مني بالنقاط وانت المركز الثاني؟ هاي شوف انا 300 الحين. find a way out. وانت المركز الثاني صح؟ مركز شلون؟ تعرف كيف بالهيبه والخبرة. عشان حرف ال A في البداية. لا بموت، ايش دخل؟ قاعد اصرفها. والله ما ادري. find the way out، اتوقع بيقول لك ادخل فخ. اصبر. walk into the wall and respawn. اوه هذا block هنا. اتوقع يحسب كنا checkpoint. يا رب والله لو سويته بطلع ذكي صراحة يعني. الله اخيرا يا رجل. قاعد تشوف؟ كيف؟ عرفت الرقصة بس. take the L القم من كيكة. كيف هذا؟ هذا take the L. يلا يمدينا نشيل الحديد؟ شوف الحديد صغير. what والله. اي ايش فيه؟ والله لا ما اخذت checkpoint. اما عاد ما اخذ الا والله انك خذيت ادمان قلبي على الشوق. والله العظيم اني اسف جدا. okay مستوى يا راعي ال map، مستوى مستوي. يلا يلا احتريك. ها ال limited هذه. يلا اساسا انا بموت يعني اساسا. لا يستهبل ذا. okay ابى اهوشك الفخ، تعال. والله انا مش زعلان. النكب تعال. لا ايش وضعك تلحقني؟ ليش تلحقني؟ انا باكلك طريق عشان تلحقني. مستوى يا راعي ال map، مستوى يا راعي ال map، مستوى. يا الله اصبر، ليش راحت ذي؟ لا تقول لي كذا. افلق بالماوس انا ولا ايش؟ كيف نروح الان؟ كيف تروح؟ الدنيا كلها جروح، كيف تروح؟ الدنيا خلتني اموت، هذا خلتني اروح. والله يلعب. انا شو سويتها من اول مرة؟ والله اني ما ادري. يا عمري مستوى يا راعي ال map، مستوى. ما في فايده والله، ما في فايده. مستوى كلينك بالكهرباء. okay هذه ويش هذه؟ والله العظيم سهلة تصدق. one block jump واسهل من ال one block jump بعد، بس الله يعيننا على الفخ هذا. مستوى. ها شلون طيب؟ بكل بساطة كذا يسار. ها نفس المكان اللي كنت فيه يسار، ما تروح بعد. ايش فيه؟ كمل. والله شكلها يسار كامل. اصبر. لا لا جاء شيء كريه. GG والله. والله انا اسف محمد. يا رجال وش دعوه؟ والله اسف، قاعد تشوفني قدام؟ والله اسف. والله اخر واحدة سهلة، تكفى. الله الله الله. okay حسبت فتحت. يا راعي ال map بالله حسن لي ماباتك الله يسعدك. انت وين رحت؟ اصبر. okay. nice. صوت هوايات تسمع؟ yep. والله العظيم اني تحريات. لا هجت، لازم تنط على النهاية. مستوى يا راعي ال map، مستوى. okay لا okay لازم. خير الله يسعدك. اذلف easy. خذ عزم من ورا، خذ عزم من ورا، وانت طايح تقدم، وانت طايح تقدم. مستوى يا راعي ال map، مستوى. يلا ما تموت هنا عشان ما تقول مستوى صدق. ها؟ مثل كاب at end of the river. صار فيها فخاخ. الله. طيب don't look up at end of the level. يقول لك لا تناظر فوق نهاية ال level. هذا ال level استهبال. okay وحش وحش وحش. وش طيحني فخ انا؟ ايش السالفة؟ نظرت فوق يعني؟ يمكن don't look up. شوف. okay اخيرا يا رجل. انا بقى امشي لان ال level اللي عندي. okay ليش اتحمس انا ليه؟ يا ساتر. okay لا تناظر قدام، لا تناظر قدام، نصيحة. بس ايوه الله يسعدك حبيبي، وياك يا حبيبي. هذه اسمها الاسات. حلو. هذه اسمها موتة. انا بمشي. اصعب شيء انك تطير في هذه حرفيا. لا والله مو باصعب شيء صراحة. لا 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 الله يسعدك، ماني دخل انا. طيرني. شيل ودي هوش تحديد الكل زي ما هي. سهلة سهلة، لا ترميها لو انت مرة بتنزل. الحين الله يسعدك لازم تقول كذا، بعدين خش هالدش و easy. بس شو خلصتها؟ انا والله ما ادري يعني، شفتك مت فهو كم هوش الفندق. فندق؟ يا عيال حد يهوش الفندق. واضح انك تفكر بالفندق. اغرب شيء سمعته في حياتي حبيبي بالله. شايف كيف؟ انت ما تهوش الفندق صح؟ ما هوش الفندق، هذه مشكلتك الله يهديك. okay صار اهوش الفخ اول، هو قصدي الفندق. انت مستوى مستوى والله. تدري خلصت ال map؟ لا تحرق يا كلب. يعني ما خلصت ال map. مستوى شايف كيف انه بنت الطيارة الجديدة انها تفوز على بنت الطيارة القديمة؟ شايف؟ احط لهم لقطات بس لا يحتاج. لا لا والله ما شفنا ما يحتاج. الحين خلص ال map صدق؟ شو امك صديق؟ ايش فيه ذا؟ بس خليني برقى فوق ال RPG. وخر وخر. لا لا الله العب. صار مشي عادي، الله ياخذ ليسك. صار مشي عادي، صار مشي عادي. امشي دقيقة. مو مشي عادي الله يسعدك. لازم بالحركة هذه صح؟ yep لازم تنط حقت. طيب هذه متى؟ هذه والله okay GG. اخيرا اخيرا خلصنا map. والله ال map عذاب صراحة، بس ممتع والله ممتع. بس دقيقة من اللي فاز؟ انا ولا انت؟ يا حبيبي كذا. ها شوف هناك في شيء هناك، شوف هناك. لحظة في الزاوية، لاحظ الزاوية. اي ما في. ما انت. طيب يعطيكم العافية على المشاهدة، صراحة ما ممتع، صح انه في صعوبة لكن في level ات مرة ممتعة، وفي level ات يعني احس انها نسخ لصق من ال level ات اللي قبلها فقاعد اكرر. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. حبينا نغير جو بسالفة ال skin ات نادرة ومن زمان عنها. ويعطيكم العافية على المشاهدة، وقناة محمد في ال description، code ال map اللي يبغى يلعبه. شكرا لكم جميعا، لا تنسون اشتراك، فعل زر التنبيهات، قناتي الثانية حقت reaction تحت، كنت شوف في يعني الله يسعدكم. بس اشوفكم على خير، السلام عليكم.